السلام عليكم اخواتي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير يا رب. شباب، قبل لا نبلش بالفيديو، قبل لا نشرح البرنامج، اكيد راح تسوون اشتراك وتفعلون الجرس، تمام؟ مشان ننزل كل شيء برامج ربح. وخلونا نبلش بالفيديو. هذا البرنامج تربح منه مصاري. بعض عالم جوني قبل كل شيء، بعض عالم جوني يقول لي: حمزه، انت شرحت لنا انه برنامج يشحن شدات. اني ما قلت لكم برنامج يشحن شدات، برنامج تجيب منه مصاري، تمام؟ هذا البرنامج تسحب منه المصاري على كرتك البنك، او اذا مو على كرتك على كرت صاحبك. راح اشرح لكم اني البرنامج بالتفصيل. اول شيء تكبسون على هاي الكلمه، راح كل شيء احط عليها اشارة مشان تعرفون وين تكبسون على هاي الكلمة get all. ثاني شيء تحط رقمك، بس حصرا لازم تكون تركيا ورقمك تركي. ثاني شيء تحط رقمك، تمام؟ خلوني احط رقمي وارجع لكم. تمام، بعد ما حطيت الرقم تكبس على هذين المربعين من جوا. هذين المربعين لازم تخليهن صح، تمام؟ تعطيها get all، يجيك كود على الرقم، تمام؟ بعد ما يجيك الكود تقدر تحط يعني سماح تلقائيا الكود، تحط له سماح حتى الكود لحاله يصير تلقائيا، تمام؟ تسجل دخول، راح تطلع عندك واجهة. طبعا انا قاعد اصور لكم بحساب جديد مشان تعرفون كل شيء. تطلع عندك هاي الواجهة، تكبس على اول خيار، هذين النقاط بعدين تجمع النقاط. على اول خيار هذا تكبس عليه، تمام؟ تطلع لكم هاي الواجهة يا اخواني، تمام؟ اول شيء ايش لازم نسوي بالتيك توك؟ انت ايش لازم تسوي؟ تمام؟ طبعا راح احط لكم رابط كود الدعوه. تفوتون على هذا ملفكم الشخصي، على الملف الشخصي تفوت هنا، تمام؟ انا شباب انا. وترفعون شوي لفوق. لحظة، تبع الدعوة مو مبين. ترجعون شوي. لازم شو تسوون؟ شايفين هذن؟ اول شيء اول هذن بالاحمر، تفوت على اول وحده. شو يكتب لك اول وحده؟ بعض الناس يقولوا لي: حمزه، انا ما عندي kimlik وما عندي ايش. يصير تسوي على kimlik اخوك. اول وحده شنو يقول لك؟ اول شيء يقول لك حط اسمك الكامل، وهين اذا ثاني شيء يقول لك حط تاريخ مواليدك، ثالث شيء يقول لك انت شاب ولا بنت، تمام؟ اول وحده مثلا شاب تحطها erkek. ثالث وحده انت وين عايش، مثلا اسطنبول ولا انقرة ولا ازمير، وين عايش تحطها، تمام؟ نرجع مثلا نحط اسطنبول، حطينا اسطنبول. طيب، يقول لك انت باسطنبول اي مكان باسطنبول؟ مثلا اي مكان باسطنبول انت، مثلا اي مكان انقرة، بانقره اي مكان بانقره، مثلا باضنه اي مكان باضنه. تحط المكان اللي انت بيه. شوفوا اللي بعدها، هاي شغلات عادية، تحط حي الله شيء، مثلا هاي ترى تحط اي شيء. الخامسة هاي تحط شنو؟ حي الله شيء. الأخيرة تحط مثلا حي الله شيء. أنا ايش حطيت؟ تمام، تحطون حي الله شيء، تنطون مثلا kayıt ol. أنا طبعا ما ينطيني kayıt ol لما حطيت الاسم والتاريخ، مثلا 01/01/2000 مثال مواليدك. مثلا اسمك شنو هو؟ افترضنا مثلا اسمك يكون مثلا حمزة، حمزة الصالح، تمام؟ افترضنا انطيناها كلها صح، نحطها kayıt ol، تمام. المهم انت اسمك تحطه هي مثل ما مكتوب لك kimlik، حمزة الصالح ما يصير، تمام؟ وترجع عادي هنا يصير عندك هاي كلمة صح، وجواها شو تسوون بها؟ جواها اي شيء تكبسون evet صح، تكمل يجيك بعدين شوف نقاط. شايفين؟ كل ما تحطوه على خيار تحط لك صح. هاي الاولى مثلا، تحط الخيار اللي بعده هذا، اي شيء تختاره، اي شيء تختاره عادي. تحط اللي بعد هذا الخيار، تحط هيك، تمام؟ اشوفكم شلون تصير صح. تحط هذا الخيار مثلا اول واحد، انت كمل كله اول خيار، اول خيار، تمام؟ اول خيار صح، اول خيار. شايفين النقاط شلون قامت تزود عندي؟ النقاط شايفين شلون قامت تزود عندي؟ تحطون اول خيار صح. خلينا اخلص اسوي لكم الشرح بالتفصيل مشان الكل يفهم. اول خيار مشي حاله، اول خيار مشي حاله. بقى عندنا ثلاث خيارات. تقدر تحط المعلومات صح بس على الترجمان، بس ليش تفوت على الترجمان ترجع تترجم شنو مكتوب؟ لا ليش؟ اختار حي الله وامشي، تمام؟ هاي اخر وحدة، هاي اخر 50 ان شاء الله، هاي اخر وحدة صار عندكم صح. الاولى تصير عندكم صح، بس لو اني شلون حطيت حمزة الصالح ما يمشي الحال، لانه كانه مسجل حمزة الصالح من قبل. هاي الاخيرة تحط هين ايميل، مثلا انت عندك ايميل لك، تمام، تحط ايميلك مثلا، افترضنا هيك 6 gmail com، تحط دوامت، مثلا يجيك كود على الايميل، تحط الايميل عادين يعطيك صح. انا ذا الايميل ما عندي، حطيت حي الله ايميل، تمام. من بعدها مثلا تفوت على هاي arkadaşlar davet. قبل كل شيء راح يجيكم جوها هيك كتابه، انا احط لكم الصوره، تمام. كود الدعوة تحطونه بهذا المكان. بعدين هذا arkadaşlar davet، مثلا يقول لك ابعث الدعوة لاصحابك، مثلا تعطيه paylaş، بعد ما تعطيه paylaş يعطيك مثلا واتساب او انستغرام او اي وين ما بدك، تمام، انستغرام، واتساب، فيسبوك، وين ما بدك على اصحابك، تمام. هذا هو الكود تبعكم، davet code. هذا بالاخضر الكود تبعك انت اللي يطلع. مثلا بعثت له الكود تبعك، بعثت له الكود اللي انا احط لكم اياه هين، تمام، تربح 10 منه وتربح من الكود الثاني مثلا 10 ليرات، تمام، تربح double ال10، 20. هذا هو البرنامج يا اخوان، وجدا سهل. ومشان المهمات اللي تفوتون على الجرس، اول وحده على الجرس، تمام. شوفوا كم شوي عندي 1000، صار عندي 1700. شايفين هاي اول وحده اسمها arkadaşa puan kazan، تمام. تركي ما اعرف كثير لاني ما سبحان الله ما اعرف. هاي الكلمة الخضراء بسدها، شايفينها؟ تكبسون عليها، يوميا يجيكم اعلان نفس هذا. شايفين هذا الاعلان؟ من تكبس عليه جنبها 50 عملة، من تكبس عليه فوق بخط اخضر يمشي. انتبهوا على الخط الاخضر، شوفوا الخط الاخضر، شوفوا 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 شوفوا. من يخلص الخط الاخضر العملات صارن فوق عندك، تمام. ترجع يوميا هيك تصير عندك، مو بس اعلان. طبعا اني بحسابي الثاني جمعت بيه يعني نقاط كثيره، تمام اخواتي. هذا هو البرنامج وهذا شرحه جدا سهل وما بده يشيل البرنامج، وان شاء الله راح اشرح لكم عن هذا البرنامج شلون تفعلون عليه الخطوات، يعني مثل برنامج المشي، عرفت شلون؟ طبعا اخواني لا تنسون، انا راح احط لكم الكود تبعي. اذا فعلت البرنامج تفوتون مثلا هنا على ملفكم الشخصي، ومن جوا هاي كلمة الكود تحطون كودي، تمام، يجيكم منها عملات، تمام. واذا بعثت كودي مثلا كودك لصاحبك يجيك منه عملات، تمام. اخواني هذا هو الشرح، وان شاء الله استفدتم من الشرح. لا تنسونا ب like واشتراك، وراح انزل لكم ان شاء الله برامج قوية قوية نار. واللي ما اجى على ال live، راح افتح live حاليا على التيك توك، تمام اخواني، لا تنسونا. واحلى الشباب واحلى ناس، والسلام عليكم.